السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم ناديه. اليوم جبت لكم واحد الوصفة جديدة وفيديو جديد ديال الخضرة مخلطه كاملة، كتجي رائعة. كنديروها، نقدر نديروها اكله في الغداء ولا العشاء، كتجي رائعة لذيذة. الوليدات كتعجبهم بزاف هاد الاكلة هذه. كاع الخضرة اللي بقات لينا في الثلاجة كنديروها، كنقطعوها طرفات صغار بحال هكا. طاطا اللي عندنا، خيزو، فليفله، جنباله، اللوبيا طويلة اللي عندنا، اللي بقى لنا في الثلاجة كنديروه باش ما نضيعوش فيه. راه الخضرة بقات ليا في الثلاجة، قطعتها طريفات صغار. الخضرة اللي عندك وكتبقى ما غاديش تلوحوها، كديريها واخا ديال السيمانة. هي الخضيره ديالنا كنزيدو غير شوية الماء، كنكثروش الماء لان الخضرة كتطلق الماء. نص كاس ديال الماء، زيت العود على حسب الرغبة، زيت المائدة، قزبور كيعطي واحد المذاق رائع في الماكلة. هنا شوية ديال الملحة، ثومه، البابريكا او التحميره، سكينجبير، الابزار والخرقوم بلدي. كنخلط كلشي، كنديرو يطيب، وكنديرو على النار تكون مهيله بزاف، وكتجي واحد الوصفة رائعة ولذيذه بزاف ما تسخاش بها. وغنديرها على نهار مهيله ونخليها طيب. درت les cerises، درت هنايا courgette، درت البطاطا، درت شوية خيزو، الفيتا، داكشي اللي بقى ليا الحاصل درتو صافي. شوية ديال الجنباله وبصيله. راه في la description غادي نكون دايرة كلشي كاع المقادير. درت un complément ديال العصير اللي كيحيد السموم. هذا العصير كيحتوي على الخيار، جوج خيارات وحامضه عصرتها، وشوية ديال سكينجبير خضر حتى هو غنديرو. هادشي مزيان. وغنعصرو. ها الشكل النهائي ديال الوجبة ديالنا، كتجي رائعة ولذيذه. هاد الخضيره ها هي تبارك الله تشرملات، ولات زوينة، رائحة غزاله. تقدروا الوليدات كتعجبهم بزاف. هاد الوصفة زوينة بزاف. درت شوية ديال ستيك ديال اللحم مع بصيله، وهاد شلاضه، وهاد العصير اللي شاركته معكم. كنتمنى الفيديو يعجبكم. الى عجبكم شاركوا في القناة وبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وما تبخلوش عليا باللايكات. الى اللقاء.